مرحبا حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة. حبايبي اليوم طبعا عندي مشتريات هنا عطور وصيت عليهن هنا تقريبا 12 عطر، وياها راح نرتب الميز تواليت من جد وجديد. طبعا العطور اللي عندي ما عجبوني، فاخذت مجموعة عطور جديدة مثل ما تشوفون بالفيديو. هنا سكاندل، وهاي هاي مكتوب عليه، ويعني كل عطر بلون يكون. هسه راح نرتب نمسح الميز تواليت، يعني نسوي له حملة للتنظيف، نمسح المراية وراح نغير الترتيب مالتها. هنا راح اوخر العطور القديمة والمخمريات اللي عندي. وطبعا هذا الميز تواليت ايش قد ما احاول يعني اغير الديكور مالته يعني ما يتناسب، واغير الصينية، يعني صراحة انا عندي صواني اخرى لكن يعني ما اشوفها حلو مثل هاي. يعني هاي اصلا يعني جديدة ما اخذتها تقريبا 5 اشهر، فدايما يعني كم مرة يعني اخليها هي وما احب اغيرها. هنا بهذا الشكل راح امسح الاغراض. هنا راح اضيف هنا الصينية وعلبة محافظة الفرش، وهاي النبتة اللي تكون الاصطناعية. هنا راح اضيف العطور اللي اخذتهن، طبعا اشكالهن كلش حلوة والعطورهن كلش حلوة وبهذا الشكل. وهنا حتى سندانة الورد ايضا غيرتها، اخذت لها هاي العلبة الاخرى. وهذا هو الشكل النهائي للميز تواليت من بعد الترتيب والتنظيف. حبايبي كتبوا لي شنو رايكم بيه. هنا حبايبي جولة بحديقتنا.